زلمة من وين بدنا نلف هلا؟ هلا إذا قلنا رحنا على إدلب وبعدين على حلب، ومن حلب على دير الزور، ومن دير الزور على رميلان، ومن رميلان على تدمر، ومن تدمر على حمص، ومن حمص على يبرود، ومن يبرود على الزبداني، من الزبداني على القدس. يا سلام، هيدي هي الخريطة المضبوطة، هيدا هو الفكر السياسي. يا عيني عليك يا حسن زميرة. يا خيي يا بشار، شوف لي بقى هالطريق هيدا مزبوط. هلا بدنا نفتل انا وياك كل هالطريق هيدا لحتى نوصل للقدس. جاهز؟ يا إلى الجهاد. يا رب يا ميسر على طريق القدس. الله أكبر. يلا خيي، يلا يا بشار، ضيعت طريق القدس من هون يا زلمة. بدنا نلحق نوصل على القدس قبل ما تغيب الشمس. بشار ولك امشي يا زلمة امشي، والله هلكتني يا زلمة، ما تمشي ما تمشي، بدنا نوصل. يلا يا خيي يلا يلا يا بشار. يا الله شو جحش، عن جد انك جحش، اسم على مسمى. ولك من هون يا خيي من هون. يا ربي مش عم يرضى، كيف بدنا نوصل على القدس وهالحمار مش عم يمشي؟ شكلنا بدنا نضل عم ناكل بسوريا وما حنوصل القدس. ولك امشي. طب خيي ما بدك القدس، روح على الزبداني، على الزبداني روح، لك روح يا زلمة، روح على الزبداني، روح روح روح، شاطر على الزبداني، ما في اشطر منه، روح. طريق القدس يمر بالقلمون وبالزبداني وبحمص وبحلب وبدرعا وبالسويدة وبالحسكة، لأنها إذا ذهبت سوريا ذهبت فلسطين وضاعت. برا شئتم بحرا شئتم.